المفتوح لتشغيل والتكوين المهني اللي باش يصير غدوة إن شاء الله من 9 متاع الصباح قدام معتمدية جمال. فما برشا شركات صناعية ومراكز تكوين مهني باش يكونوا موجودين. دونك هذه فرصة للباحثين والباحثات على فرص عمل لأول مرة، وإلا زاد فرصة عمل جديد. تنجموا تشوفوا الاختصاصات المفتوحة. احنا باش نعطيكم كل التفاصيل شوي آخر على موجات كنوز فام. نحكيو على الزيادة في الأجور في القطاعين العام والخاص. هذا كان محور حديث رئيس الجمهورية البارح وقت اللي التقى مع السيدة رئيسة الحكومة وزاد الوزراء المعنيين. ثم العشية مجلس وزاري حكيوا فيه على الترفيع في الأجور في القطاعين العام والخاص. الاجتماع هذا كان فيه جملة من التفاصيل نفسروها تسويت في اسمع منه. اسمع منه اسمع منه اسمع منه. المجلس هو تم الاجتماع هذا في مقر رئاسة الحكومة. علاش؟ للنظر في النصوص الترتيبية الخاصة بالترفيع في الأجور والمرتبات في القطاعين العام والخاص. هذايا حسب بلاغ وزارة رئاسة الحكومة. تقول رئيسة الحكومة أنه هذايا نيابة عن رئيس الجمهورية قيس سعيد وبتكليف منه وفق البلاغ الإعلامي عفوا الصادر عن رئاسة الحكومة. 8 أوامر تتعلق بالترفيع في الأجور، 4 منها تخص القطاع العام، 4 تهم القطاع الخاص. ترفيع في الأجور باش يشمل المرتبات متاع أعوان الدولة والجماعات المحلية والمؤسسات العمومية ذات الصبغة الإدارية والمنشآت والمؤسسات العمومية ومؤسسات القطاع الخاص. ينسحب زاد الترفيع على جرايات المتقاعدين. رئيس الحكومة تقول في أعمال المجلس أن الاجتماع هذايا هو تتويج لسلسلة من اللقاءات اللي عقدها رئيس الجمهورية للنظر في تطبيق أحكام الفصل 15 من قانون المالية للسنة الحالية متعلق بالترفيع في الأجور والمرتبات في القطاعين العام والخاص وجرايات المتقاعدين بعنوان سنوات 2026 2027 و2028. هذا في إطار تكريس الدور الاجتماعي للدولة. تقول أنه تونس قاعدة تخدم على السياسات الاجتماعية وأنه باش يحاولوا في كل مرة أنهم يتخطاوا الصعوبات والموروثات الاجتماعية والاقتصادية باش ينفذوا جملة من المشاريع لفائدة التونسيين والتونسيات. هذه تفاصيل الاجتماع، ولكن هما نظروا في الأوامر الترتيبية وما نجموا نبدأ نحكيوا على زيادة في الأجور إلا ما يهبطوا هالأوامر الترتيبية وتهبط خاصة القرارات هذه في الرائد الرسمي لتفعيل الزيادة اللي هي من المفروض تكون في 2026 27 و28. تشمل القطاع العام سي حسن، القطاع الخاص وزاد كيف جرايات المتقاعدين عفوا. الناس هذوما اللي باش تزيد في الشهري متاعهم بطبيعة النسبة وإلا الكل هذا يتحدد حسب الأوامر الترتيبية. هي أخبار باهية للتوانسة ويفرحوا التوانسة كي يسمعوا كلمة زيادة في الأجور يفرحوا. زيادة في حاجة أخرى أكيد لا، ولكن في الأجور نفرحوا. ولكن المشكلة زادة في هالمعادلة ما بين الزيادة في الأجور، قديش باش تزيد أجور مع الاقتطاعات اللي تنجم تصير زادة على هالزيادة هذية مقابل ما هو موجود اليوم على أرض الواقع. كل شيء غلاء. أنت تزيدني في الأجور من هوني، تزيدني في تعريفة النقل، تزيدني في كلفة المواد المدعمة، تزيدني في الوقود، تزيدني في الصحة، تزيدني في التعليم. نلقى روحي أنا اليوم اللي خذيته باليمين رجعته لك باليسار. سي حسن. شوف، هي المعادلة صحيح. احنا هكا شنو جيت باش نعلق على الحكاية هذه. يلزم الزيادة في الأجور دي تكون مصحوبة بقرارات أخرى. هي خاطر في كي تزيد في الأجور وفما ركود اقتصادي كما قلت انت ما عملنا حتى شيء على خاطر الأجور هذوكم باش يدخلوا في الحساب نتاع التكلفة نتاع كل شيء موجود وباش تتزيد التكلفة هذيك. هذا بالنسبة للخواص. وبالنسبة للقطاع العام بالطبيعة كي تزيد في الأجور هما بيدهم باش يزيدوا في الأداءات باش ينجموا يخلصوا كل الأجور هذوكم. والأداءات كيف تزيدهم على الخواص باش يزيدوا في التكلفة نتاعهم وباش تقع انفلاسيون، معناها باش تقع الدنيا باش تغلى. دونك هي سيت ان سيركل فيسيو يسميوه، معناها هي حلقة معناها مغلقة. دونك يلزم كيف تزيد في الأجور يلزمك تعمل قوانين وتحفيزات باش الدورة الاقتصادية تتنعوش والدولاب يدور كما نقولوا احنا باش تنجم تبدا المعادلة من هنا وعلى اليمين وعلى اليسار. على خاطر انت كي تزيد في واليوم كما قلت انت هي الانفلاسيون
تفوت توا زياده بالاجور داكور، وانت تزيد كما نقولوا 50 تضخم دينار يعني. ولكن التضخم المالي قاعد يفوق باكثر. غدوه انت كيف تزيدهم شنو الفائده؟ كيف نمشي نقضي انا بعد واحد كنت معناها ب 100,000 نعبي قفه، اليوم ب 100,000 نعبي معناها 4 قفه. معناها نجري وهي تجري اكثر منا. دونك يلزم الزياده في الاجور تكون مصاحبه برشا قرارات اخرين الاقتصاديه، جبائيه، جمركيه، هي دائره معناها كامله. يلزم الدوره كل يلزمها تدور، ما يلزمش تتعطل في اي بلاصه. كانت ما كانش الزياده هذه غدوه باش تتحسب. انا عندي مصنع مثلا، انت تزيدني في الاجور من هنا، عندي كلفه نتاع البرودوي نتاعي باش نزيدها في الكلفه، عندي الهامش الربح نتاعي ما يتمسش، معناها هذيك باز. معناها انت تزيدني في الاجور وانا نزيد في الاسعار، هي معناها معادله. هي المعادله. اللي فونكسيونير اللي يخدموا في الدوله انت تزيدهم في الاجور باش تزيد في الاداءات. شكون باش يخلصوا الاداءات؟ يخلصوه الناس الكل باش يدخلوا في الكالكول دو بري نتاعو، في حساب السعر نتاعو باش يزيد في الاجور. وهكذا دواليك. انا حسب نظري انا قلتها عندي جي 10 سنين ونزيد نقولها تو، السميك ما يلزمش يقول اقل من 1000 دينار في تونس، حسب القدره الشرائيه وحسب الاسعار وحسب معناها هي كيفاش يعملوها. السميك يلزم كل واحد تونسي عادي باش يعبي قفته، باش يخلص الكرا، باش ينتقل قداش يلزمه مينيموم. انا نرى معناها اقل من 1000 دينار، الباقي الكل معناها يلزم برشا 1000 دينار وشويه. خاطر اليوم بعض الاحصائيات تقول لك راهو لازم زوج وزوجه يكون معناتها المدخول نتاعهم ما يقلش على 3000 دينار، من عائله مكونه من 4 افراد، يعني 2 اطفال وزوج وزوجه، ما اقلش من 3000 دينار باش يعيشوا لو مينيموم. زاد راهو مش نحكيو معناتها على انهم يشريوا دار ولا يملكوا كرهبه ولا لا، يعيشوا لو مينيموم. على خاطر احنا للاسف في تونس فما حاجه اخرى لابد من مراجعتها زاده. اي فما مراجعه جديده لازمها تصير. تو انت مثلا تقول لي تعليم مجاني، ولكن احنا اليوم في تونس الناس تتكلف باش تقرا، ماهوش مجاني، والصحه المجانيه، ولكن زاد اكزاكتومون يعني احنا نحطوا في فلوس في حاجات اللي هي المفروض. دونك انت عاود هالمقاربه هذه. نحكيو اليوم على دوله اجتماعيه. شو معناتها دوله اجتماعيه؟ دوله اجتماعيه تعطيني حقي في الصحه، في التعليم، في النقل، في تضمن لي زاد اني نجم ناكل، معناتها فما مواد مدعمه نوصلها بسهوله. الكونتر بارتي نتاع الجبايه. احنا اليوم في تونس كل هالقطاعات اللي سميتهم الحقيقه المواطن واحنا مواطنين زاده كلنا قاعدين نتكلفوا في برشا فلوس باش نجموا نقوموا بالحاجات هذه. كان قررنا باش نلقاو روحنا نحطوا في برشا فلوس. العائلات يعلم بها ربي كيفاش قاعده تقري في صغارها في البريفي ولا في ليتاتيك كيف. كان قررنا باش نتعالجوا نمدوا الاربعه في السبيطار تالمون ياسر فلوس وياسر وقت واحنا نهار كامل واحنا نعنيو. كان قررنا باش نتنقلوا، هذيك المعضله الكبرى زاده باش نجم تتنقل من بلاصه لبلاصه. يعني احنا اليوم الامتياز يظهر لي انا حسب رايي مش فقط في الزياده في الاجور، ولكن فما مقاربه اخرى هي الحلقه اللي انت حكيت عليها سي حسن، اللي قاعده مغلقه اكزاكتومون العجله اللي ما حابش تدز عنا سنين واحنا ندزوا في عجله الاقتصاد. صابرين انت شنو رايك؟ اي العجله انت ما عندكش عاده مرتاحه، لا عندك كلفه عائله لا حتى شيء، اما كومي مني نستهلك معناها دونك نثقل كاهل اللي العائله. اي السيركل اللي نحكيو فيها هي العداله الاجتماعيه والاستقرار الاقتصادي. معناها كيما حكي وفسر معناها عطيه الصحه سي حسن وفسرت انت مدام ريم، معناها انك انت تزيد معناها في الشهري واللي هي تنجم تعمل ضغط على الماليه العموميه والتكاليف الانتاج. اما زاده ان كونتر بارتي ما يلزمكش تزيد في قفه المواطن، على خاطر كما قلنا احنا السميق راهي ما تجاوزتش 600 دينار. 600 دينار معناها عائله 4 بيرسون 4 اشخاص ما تتجاوزش مواد غذائيه من حانوت من عطريه، معناها 4 مرات معناها نقولوا واش تعبي قفه في الاسبوع. اي معناها في الاسبوع بين 100 و 150 دينار، معناها ذوما شهريه المينيموم السميق 600 دينار. ما نحكيوش على خضره وعلى غله ولا على لحوم اللي معناها ما عادش خالط عليه، نحكيوش على كريو ماء وضوء الخضره تالمون غليت حتى شكشوكه معناها اللي احنا جدا ما عادتش. فان شاء الله معناها هالزياده في الاجور تترتب عليها معناتها النقص معناتها في المقدرة تاع شراء للمواطن. كيف بالنسبة للصحة والتعليم اللي قلنا عليه مجاني، هو ماهوش مجاني بالنسبة
معناه للمواطن اللي باش ينتفع، اما مجاني بوتيتخ اللي يمارسوا في مهنه التعليم، للاساتذه والا الطب والفريمليه اللي هما الاجور نتاعهم بارابور الخدمات اللي قدموها معناه في التعليم والا في الصحه. ان شاء الله اجرهم عند ربي اعلى من اجرهم في الدنيا. عندنا مستهلكه اخرى العائلة متاعها تعطي رايها زادة. سي عمارة يقول على الأقرب الزيادة حسب بعض التسريبات باش تكون ما بين 4.8%، هي زيادة لا تغطي غلاء الأسعار. سيفري على خاطر النسبة قد بحكاية فارغة مش باش تغطي الغلاء اللي قاعدين نعيشوا فيه. مدام سمية برهومي تقول التفاصيل ويني؟ التفاصيل هي أنه الاجتماع صار يا مدام سمية لضبط الأوامر الترتيبية، وبعد ما يخرجوا الأوامر الترتيبية في الرائد الرسمي وقتها نوليو نحكيو على زيادة في الشهرية قطاع العام والقطاع الخاص والمتقاعدين. فما ملاحظة أنت حكيت عليها سي حسن ولا صابرين، ما نعرفش واحد فيكم، حكيتوا على أنه اليوم السميك. سي حسن حكيت على المليون كما قلت لكم قبيلة. فما بعض ساعات كيعملوا حسبة الخبراء الاقتصاديين يقول لك 3 ملايين مثلا لازم سالير ما بين أم وأب باش ينجموا يعيشوا عائلة، ولكن احنا اليوم زاد رانا نحطوا في برشا فلوس في حاجات اللي الحقيقة معناتها ولات مكلفة. رانا اليوم التونسي ما عادش يحلم بدار باش يملكها، الناس تمشي في الكرا. فما ناس تعبيوا الفريجيدير وفما ناس حتى مواد البناء مواد البناء غليت معناها ما عادش حتى على حد قادر. الوقود الكرهبه اليوم عندك دار اخرى انت الكرهبه باش تخلص الاداءات نتاعها وباش تخلص التصليح نتاعها وباش تخلص زاده القرض نتاعها، لانه توانسه اليوم اغلبهم ياخذوا في قروض باش ينجموا يشريوا يملكوا سيارات، واللي ما عندوش كرهبه لازم يعاني مع وسائل النقل العموميه، واللي ما عنده وسيله نقل باش يمشي يعاني في السبيطار وهكذا. دواليك نقعدوا ديما في الحلقه اللي انت حكيت عليها قبيله يلزم شوي البرامج هذوما نزيدوها معها تحديد النسل زاد، معناها لازم زاده تدخل فيها شؤون الاجتماع. هو محدد خلق في تونس مش محدد ب3 ما تزيدش 3 توا حتى صغير بركه ويا ربي. نسبة العزوف عن الزواج احنا اليوم عندنا نسبة كبيرة من البنات والاولاد ما مش قادرين يمشي يعرسوا، خاطر ما عادش ينجم يلبي حاجياته، هو حتى يعرس باش يحدد النسل. نحكيو على عائلة باش تعيش وباش تشري قطة. صحيح فما عائلات اليوم ولا تمشي في خيار انه يكون فما 3 و4 اطفال. التوانسه انت جبت حاجة مهمة ريم، الطموح نتاع التوانسه انخفض برشا. قبل نتفكر توا 30 سنة التالي الطموح نتاع واحد يقول لك نحب العرس ما عادش من المحسوب كان مشروع معناها ما كانش مش حلم. الحلم نتاعو هو باش يبني دار وباش يشري كرهبة توا باش يسافر زيده وباش حتى السفر ما كانش قبل الغالي ما كانش مكلف قبل ما كانش مكلف وكان في متناول الجميع، معناها ما كانش حاجة. توا الحلم معناها الحلم باش يبني دار وباش يشري دار، الحلم ما عادش حتى يحلموا، حتى كي ممكن كيف يحلموا يقول كوشمار، معناها ما عادش كابوس. انت تعرف اليوم انه فما بعض العائلات في تونس ما عادش يحلموا الوجبه الفطور هو حلم بالنسبه له. يعني تصور وصلنا لانه مش نعبي فريجيدير فوالا انك تاكل. فما بعض الماكلات ولات مكلفه تلمون مكلفه ولات حلم بالنسبه للبعض. على كل بعد شوي تحكي لنا عليه الواحد التونسي خاطر عنا اشهار سي حسن في الببليسيتي وراجعين. صباحنا خير مع ريم كل يوم من الاثنين للجمعه من 7